شو نمط الصورة؟ مباراة بكأس العالم بقطر. طيب، هل المباراة يلي بالصورة هي من مباريات أدوار الإقصائية بكأس العالم؟ لا. دور المجموعات. هل أحد طرفي المباراة يلي بالصورة هو منتخب الأرجنتين؟ ممنوع تسأل عن المنتخبات بشكل مباشر. هل أحد طرفي المباراة هو منتخب عربي؟ هاي غير مباشر. إيه. حلو، طيب خلينا نحدد القارة. هل المنتخب العربي هو بقارة أفريقيا؟ إيه. يا تونس يا المغرب. هل مجموع الأهداف جوا هاي المباراة هو أكثر من هدفين؟ لا. راح أعطيكي شو المباريات اللي أنا أفكر فيها. هلا أنا متذكر المغرب خسرت بلجيكا، لعبت مع كندا كمان، تونس مع فرنسا هاي كمان متأكد منها، وتونس ما بعرف مع مين لعبت، يمكن مع صربيا. إيه هي واحدة منهم. سؤالك الأخير. هلا أنا متذكر المغرب خسرت بلجيكا 2-0، شقد خسرت كندا ما متذكر، تونس خسرت فرنسا 1-0. هل نتيجة المباراة الفريق يلي خسر بفرق جولين؟ لا. يعني هو خسر 1-0. هل المباراة يلي بالصورة هي تونس وفرنسا؟ صح، برافو. صعبة على فكرة، بس ما بعرف يعني يمكن لأنه منتخب عربي.